بسم الله. السلام عليكم. يا ربي، بسم الله، معكم الحبيبة كالعادة. عندنا solde رايحين نلونسيوه اليوم بربي ان شاء الله، parce que غدوه الجمعة، غدوه قدها la date، غدوه 13 مارس كاين solde ان شاء الله عند الحبيبة fort. بسم الله، دوك نبداو، استناو يطلعوا شوية الناس برك ومن بعد نريقلوها. استنى تشوف هذه الحالة هنا راه شوية مخبله، دقيقة برك دوك ندير لكم جولة في المتجر كالعادة. انا الاولى. السلام السلام ورحمة الله، مرحبا. او كاين solde غدوه، استناو شوية برك يطلعوا الناس، كومونتيو شوية برك باه يطلع للناس الاخرين باه يشوفوا. طاقيو بعضكم، نوصيو بالليل حبيبه غدوه الجمعة 13 مارس راهو راح يدير لكم solde مهبول كالعادة. هذه نعرفوا الراحة. صح 26، هسه نزيد شوية ونمشيو شوية برك. سلام، ربي يرزقكم من ابواب واسعة، بارك الله فيك، اللهم امين. صح نبداو parce que شوية راح الحال. صح عندكم تاع 100 مازال كاين، راكم تعرفوهم هاد les modèles اللي راهم هنا مازال كاين شوي. هذا les modèles اللي لا ما لحقتش بلا pointure غدوه ان شاء الله داخلين هكذا. هذا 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 اللي ما لحقتش بلا pointure ان شاء الله غدوه وندخل. هذا يا خويا راني بعيدة، خلي ال solde السمانه الثانية تاع العطلة تعيش. من المستحيلات الاخت، من المستحيلات، ما نقدرش نقعد للسمانه الثانية بزاف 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 بزاف. انا ما نقدرش نقعد نستنى. حنا راهو عندنا الحياة اليومية، حنا راهو كاينين ناس تجار يعني يحسبوا بالسمانه، حنا ما نحسبوش بالسمانه، حنا عندنا كل نهار وكيفاه. هو هكذا صبح وزين عشي وزين. déjà هاو الحانوت بدلناه، ها سواري ها ولا لهيه، السلعة اللي كانت لها تنحات ولا sac essentiel. نبدا لكم بال solde الجديد. ال solde كاين هذو السلعة اللي راهي هنا اكل. شوف شوية البلغينه تاع نساء، بلغينه بنات، فيها حبات صنداله، فيها des claquettes، فيها sabots، فيها سبيدريات، مخلطين اكل ب50,000. هذو هنا اللي هنا اكل ب50,000 صح. وال deuxième كاين هذه اللي هنا فيها سبيدريات، فيها des ballerines فيها soirée exemple هكذا. نعت لكم لمحه خفيفة برك كيما هكذا. البريش انا كاين هذا الصباط هكذا، هذو كل ب100,000. فيها سواري هكذا، هذا فيها هذا، هذو كل هنا ب100 مخلطين، فيهم صندله سواري حبات، les escarpins في ال soirée، sabot soirée talon demi-talon، فيها سبيدريات مخلطه، فيها بزاف حوايج هذه اللي هنا. ما لا تقدر دير solde السمانه الثانية، اي ça dépend، قادر تكون سلعه عليها ما نديرو لكمش solde، ان شاء الله نديرو فيها solde. l'essentiel هذو اللي هنا اوكران ب100,000، كاينين ثاني حبات هام في البيض. هذه اللي هنا كل ب100 مخلطين، قلت لكم فيها des escarpins، فيها صابوات في soirée exemple كيما هكذا تاع بليش انا قفطان ولا مخلطين، فيها compensé، فيها صباط، فيها كلش يعني مخلطه ب les pointures. حبات سبيدري، حبات des escarpins هام هنا من تحت هكذا demi-talon، كاين plat ballerine، كاين كلش essentiel مخلطين. هذو اللي هنا قلنا اكل ب100,000 سواري وكلش مخلطين. وهاد les ballerines اللي هنا بنات صغار كبار، des claquettes، بشاميق، كلش هادو اللي هنا ب50,000. ها شني بلاكا برا ماناش راح نعلقو تما، اللي تجي تدخل direct نعتو لها وراهم برك بلا ما الاخر. صح. ال sac ما بقاش بزاف، هاو الشيء اللي قعدنا درناه هنا، هاو تو الباب قلبناه، هاو هنا. حبه ب80 وزوج ب140، راح نقلبهم حبه ب80 وزوج ب130، نزيد نحيت 10,000 على جال كيبقاو هاد الحبات الاخرين. وكاينين حبات تاني ها معلقين هنا متولي البيرو. l'essentiel حبه تاع الخمار هذو او فيهم مخلطين، فيهم في اللوكس هذا اللي بعناه ب80، فيه هكذا فيه هكذا، l'essentiel ب30,000 على بعضه. ها واش قاعد كاين 20 حبه والله، كاين 30 حبه à peu près هكذا، ها متولي بعض هذو كل. المحل جاي في طنجة route سلاك en face للبنكه تاع ال CPA. هاهم هادو اللي هنا اكل كيما راهم ب30,000 على بعضهم، كش ما تديو l'essentiel. سبادري اللي هنا قلنا كاين تاع بنات صغار، كبار، ذريري، بنات، كلش مخلط من 21 حتى 40، 41، يعني مخلطين بنات وذراري تاع 100,000 ومازالوا كاينين. هذا قلت لكم يا خينا جبنا منه يعني يكون كمية هائلة المرة هذه، كاين ما شاء الله. كاين هذه تاع 80,000 ثاني مازالت كاينه فيها شوي. ثاني l'essentiel هذه تاع بنات صغار بقاو حبات، ما بقاتش بزاف. كاينه تاع les couleurs ثاني بقاو حبات. l'essentiel هذه اللي جات وما لحقتش ب les couleurs ولا ب les pointures تدخل غدوه ان شاء الله باذن الله تعالى، تدخل غدوه. واش راح نقول لكم، سواري هاو قلبناه منا دوكا، انا تما بدلنا l'arrière-boutique، سكرناها مره، c'est bon. دوكا راح يولي سواري هنا، ها soirée و même temps soirée يعني ان شاء الله في اللوكس، يعني حاجة fort chic بزاف. يدخل نهار الحد ولا الاثنين باذن الله تعالى. شنو المحل سلوكني؟ كون ما جيتش وشريت كون هبلت، normal. مرحبا بكم. l'essentiel قلت لكم هذه هي. واش راح نفكركم؟ un petit rappel نباليش ربي شنو هي l'essentiel. هذا اللي قلت لكم مام هنا ب 100 اكل مخلطين. ما على باليش انا اللي ما عندهاش والله اللي حبت تصدق والله وحده تشري لوحده، والله دبروا راسكم. l'essentiel كل وحده واش كاين في راسها. هذا مكل ب 100، ها وهذا تاع ال solde، نتفاهموا حاجة وما نبدلوه ما نقلبوه parce que ال solde ما عندناش حل. المرة اللي فاتت ال solde اللي المرة اللي فاتت صرانا فيه مشاكل بزاف، كاينين الناس لليوم مازلنا لاصقين معاهم باه ما لقينا نقلبوا لهم صوارد، ما لقينا نبدلوا لهم. l'essentiel دير حسابكم، سواري هذا تاع ال solde اكل، اللي تجي تشري تقيس بعقلها، تثبت روحها، كي تدي حاجة ما تجيش تقلب ولا تبدل وما كانش. l'essentiel اللي تدي حاجة c'est bon، ما جاتهاش تصدقها ولا تدبر راسها. l'essentiel هنا عندها الوقت تقيس تشوف بعقلها، اللي جاتها جاتها واللي ما جاتهاش خلي ما تديش، خير وخير. ماشي تدي تقول لي نقيس في الدار وغدوه نجي نبدل وني ما نبدلوش. و même temps soirée généralement soirée surtout soirée ما يتبدلش مرة نهائيا. خطاك سواري فيه بزاف مشاكل، يديو يعرسوا به ويقلبوه لنا، تقول لك لبستي، تقول لك والله ما لبستو. l'essentiel فيها بزاف حوايج هكذا. غدوه نحلو، هي غدوه 13 مارس، الجمعة تاع 13 مارس غدوه نحلو ورصلات ان شاء الله جويز ساعتين ونص 3 نتلاقاو في المحل. جيو مرحبا بكم. هي يعني مليحة تاع غدوه، خير وخير parce que ما يكونش غاشي كبير. تسمى اللي تجي تشري هكذا ست حوايج سبع حوايج، ما على باليش، كاين اللي تمدهم، كاين يشري لولادها، كاين يشري ليها، عندها الوقت يعني خير وخير. السلام عليكم، معكم الحبيبة كالعادة. ابتسام اللي تتم، معليش اختي، معليش. l'essentiel قلنا هادو تاع 100 هنا، هادو حب كاينين فيهم les pointures، كاينين هادو اللي مخلطين. قلت لكم كاين سبيدري، des escarpins، des ballerines، سبيدريات، سواري في ال plat، soirée demi-talon، في ال compensé، فيها كلش يعني مخلطه. ها l'essentiel اي مخلطه هذه اكل راهي هنا ب 100، ديروا حسابكم، هذه اكل اللي راهي هنا راهي ب 100. غدوه الجمعة 13 مارس بربي ان شاء الله هاي تكون تماكم تجيو تلقاوها حاضره صح. وهذه تاع 50,000 ثاني هاهي، واني نثبت ونعاود solde او ما يتبدل من نقلبوه، راني نقول لكم من دوك تما parce que صارنا فيه مشاكل بزاف والله غير قعدوا الناس لليوم مازلنا حاصلين معاهم. واحدة دات للدار جاتها صغيرة ما لقاتش كيفاه تبدلها، ما على باليش. l'essentiel لا غالب هذا هي. دوك حاجة اللي فيها les pointures كيما exemple ال modèle اللي يكون هكذا تديه هكذا، نقولوا اي موديل واحد اخر ويكون حنا عندنا فيه les pointures باه نبدلوا لها مقبوله، parce que عندي باه نبدل لك. par contre تدي لي تاع ال solde هما محبة حبه، زوج زوج هكذا، و même temps تاع ال solde تخطف ثما وليه لي يهزوه ثما وراه يكون مشكل عليا وعليك. ثما اللي قاست هنا وجاتها الله يبارك تديها وبصحتها، اللي ما جاتهاش ما كان لا تقول لي ندير الدار ونقيس ولا نحن ندير لاختي ولا ثبت روحها في la pointure مليح وبصحتها تدي تلبس على روحها. قلنا sac تاع 80 وزوج 140 ولا ب 80 وزوج ب 130، راني حيت لكم 10,000 في اللي تدي زوج، مش في اللي تدي واحده. في اللي تدي واحدة ب 80,000 اصلا هو بروحو يعني ما قعدش، بقاو حبات هذو منا وبقاو هذو شوية هنا، ماشي حاجة كبيرة. l'essentiel الخمار هذا تاع 80 وتاع 60 و50 l'essentiel او ب 30,000، هذو حبات كاينوا 30 حبه على بعضها ولا 20 والله ما على باليش. l'essentiel راهم هنا هذو هما. سعر عشك ان شاء الله نزوركم غدوه. مرحبا بكم. هي يعني المخيره اللي تجي غدوه، parce que غدوه على بالك ما يكونش غاشي كبير بزاف بزاف، تما تقضي بعقلها خير وخير، parce que السبت على بالكم يدخل الغاشي يدخلوا البراني، تما راح تكون كايثه. l'essentiel حنا ماذا بينا كون يعني تجيو غدوه ننفضوها. الناس اللي يعني تقدر تخرج والله ما على باليش انا. تجي غدوه خير وخير. ومرحبا بكم. و l'essentiel نذكركم باللي ال solde راهم يتبدل، ما نقلبوه ما نبدلوه. ها وكاينين حبات هنا وكاينين حبات هنا، وكاين ثاني قلت لكم هذاك ال sac والخمار تما، وكاين الله يبارك خيرات كي ربي اللي تما اللي تجي تقضي كلش يا ربي 200,000. هذا ما كان راهي باطل. مرحبا بكم وكثر خيركم، واللي غلطنا معاهم يسمحوا لنا. ملاقاة الخير غدوة 13 مارس الجمعة بربي إن شاء الله نلقاكم هنا بالحضور وبقوة إن شاء الله. وملاقاة الخير غدوة إن شاء الله. السلام عليكم.